والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. يا شيخ علي جمال ما شاء الله. बैठ जाए भाई, बैठ जाए भाई, बैठ जाए। पढ़ने दे उनको, पढ़ने दे, बैठ जाए भाई।